اتحداك تسوي صوتك صوت دراجة ويوصلونك 5 explore. والله. والله. هاي العيون المتابعين. ولك هذا احمد ابو الشاي، وين فهمتهم؟ انا اعرف اتصرف بطريقتي الخاصه. شريت من عندك؟ ما تجيب طار هاي السالفة ابدا. تروح توصل يا خلي يجيب لك شاي والباقي علي، وهذا موبايلك واشكرك انا وما قصرت اخوي، رحم الله والديك. وانت شكيت بعمالك. اشتغلوا انتم، ما لكم دخل بعد، انا اعرف اتصرف وياهم. هاي بعد صارت، بعد ما اوصيك لا تخليه يحس باي شيء. صار. قل له شاي لستيفن. تمام؟ مشكور. ماشي حبه ماشي، البضاعة وصلت. ايه. السلام عليكم. حبيبي عليكم السلام. تمام، استريح حمد هنا. حمودي، الفلوس انت ماخذها، رجعت التصوير مال الكاميرات وانت عبالك المحل ما بيه تصوير مال كاميرات، وشلون اخذت الفلوس وطلعت منه، فاني اعزك واحترمك. الفلوس ده ما تطلعهن راح نتصل على الشرطة ويصرفونها غير تصرف. طلع الفلوس احسن لك. ستيفن، انا ما ماخذ فلوس. حلو، ما ماخذ فلوس؟ تمام، لحظة. هذا المقطع مالتك شلون سرقت؟ شفت بعينك؟ ستيفن، راح احكي لك الصراحة، بس اريدك تعطيني الامان. متفقين، سدك يمين وهاي الرقبة. احكي احكي حبيبي، نفس ما قلت لك. انا امي مريضه واحتاجت عملية وما عندي، رحت جماعتي ما اعطوني فلوس، وشفت فلوسك واخذتها. تمام، ما طول اعطيتك الاماناني وانت حكيت لي الصراحة، اعطيني الفلوس. هذن الفلوس مو صحيح؟ هذن ايش قد؟ 600,000، وانت سرقتن من عندي بدون ما تقول لي، وهذا الشيء جاي تسويه حرام. يعني لا سامح الله تاخذهن وتموت امك او يصير شيء بامك، لان فلوس مو مالاتك، فلوس مال غيرك، فهذا الشيء جاي تسويه غلط انت. وانا عذرتك وسامحتك وطيتك الامان، بس ما طولك شو محتاج لازم تقول لي. بس الانسان يعطونه سماح مرة ومرتين، وانا سامحتك هاي المرة، وهذين 600,000 خذهن لك وسوى عملية بين لامك. انا غلطان واعتذر، رحم الله والديك. انا سامحتك وانت بقد اخوي الصغير، بس بعد لا تسويها، وطيني بوسه بعد، بس بعد لا تسويها.